السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اليوم غنوريكم واحد الطريقه اللي هي زوينه بزاف وغتنفعكم ان شاء الله. بالنسبه لهاد لا ماشين ديالنا ماكينه التصبين، الناس اللي ما بقاتش كتخرج لهم الماكينه واللي كتطلق ريحه خايبه، انا غنوريكم الطريقه اللي صحيحه 100% اللي غتديروها وغتصدق لكم زوينه وغتنفعكم ان شاء الله وغتشكروني عليه، انا متاكده. شوفوا الماكينه ديالي كيفاش دايره، راه كتنقي مزيان في الصراحه. شوفوا كيفاش موسخه، انا بالعاني تعمدت خليتها تتوسخات. شوفوا هانتوما البنات، يلا نبداو. عندي هنا هاد القرعه ديال الخل غنفرغها هنا. نقطة الخميرة، دابا غنسدوها. غندوزو نشعلوها. هانتوما معايا نوريكم كيفاش. هنا غنديروها في 90 ديال الحراره وجوج سوايع. راه غتغسل لكم البنات مزيان، كنتمنى تجربوها، طريقه زوينه بزاف، غير جربوها وغتشكروني ان شاء الله. هنا شوفوا من بعد ما درتها جوج سوايع ودرت على 90 ديال الحراره باش تغسل مزيان، غتهناو من ديك الريحه وغتشوفوا الحوايج غيخرجوا لكم جداد بحال اللي شريتوا الماكينه جديده باقا جديده. داك الوسخ ديالها، ديك الريحه، داك الشيء كله اللي مجموع فيها غيدوب ويهبط ان شاء الله. وبقاو معايا حتى من بعد ما توقف ان شاء الله ونعاود نصوركم كيفاش خرجت. وغتشوفوا الطريقه ديال لاواط ديال المخد اللي كنعسوا عليهم حتى هما غسلتهم. هاد النهار ديالي معاكم وهاد الفيديو معاكم، يلا بقاو. هانتوما البنات الماكينه من بعد ما سالات غناخدو نطفيوها. شوفوا هانتوما البنات الماكينه من بعد ما سالات الله ما نعاودكمش البنات على ريحه القات. شوف هانتوما البنات ديك الجلده، شوفوا كيفاش كانت كحله. دابا راه بقى غير التيد ديالها. شوفوا لداخل كيفاش كتبري. ما نعاودلكمش على التنقيه تنقات. دابا بقاو معايا غندوزو نحل هادي باش شي نخويه يكون فيها شي خيوط ولا شي حاجه. هانتوما البنات غنخوي هادي حتى هي.
نتمنى يكون واضح لكم. ها هي كاينه واحد اللعيبه هنايا كتكون كتحلوها بالنسبه للبروند. بعدا كاين بروند عندها هنا غنشوفوا حتى هذا الشيء راه كيخليها ما كتنقيش لكم. نكونوا طفيناها بعدا. هانتوما البلاصه خصها تكون حتى هي نقيه، حتى هي كتعاون على الماكينه تخرج لكم، لانه الا كان هابطين لها الخيوطه وهابط داك الوسخ ديال الحوايج، شي صوفه شي حاجه دازت لهنا غتخنقها، ما غتخليهاش تخرج لينا. نحاولوا نمحيوها مزيان. نزيدوا معايا، ما نديوش على هنا، نحط الشفاف حاشاكم باش نشف. ها هي البليصه، نتمنى تكون واضحه لكم. نحاولوا فاش ندخلوها نسكدوها ما تكونش عوجه باش ما تهرش ليناش. ونزيروها مزيان. ها هي دابا مزيان نسدوها، نحاولوا نشفوها بشي حاجه. دابا سالينا شفتوها البنات. يوم بعد ما سالينا نخليكم هنا. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا شويه. عيني سارة. إلا قلت مراه الصحراء كمراه، مراه وقاده بقدودك، لازمة حدودك وفي الصح شاده. مراه وقاده مهمك القيل والقلق، ما تجيبيها حلال اليوم انتي ورجال، الكتاف راها مقاده. مراه وقاده حاضرة وفي كل مجال، عندك شلة ما يتقال، سيريها كدا مازال وكيف جبال خالدة. مراه وقاده ويلا قلت مراه الصحراء كمراه، مراه وقاده. قاده بقدودك، لازمة حدودك وفي الصح شاده. مراه وقاده ويلا قلت مراه الصحراء كمراه، مراه وقاده. قاده بقدودك، لازمة حدودك